chambre غير داير. يا ربي. اه لا لا، بسم الله. غادي نجيب لك la cam وقول لي الا عجباتك ولا لا. ها كي تبان لك هذه؟ هذه. هذه هي اللي خاصتك. والله بارك الله فيكم، بارك الله فيكم. هذا جديدة هذا فيها 5 vitesses، qualité صاحبي. والله لا أبيك، والله أبدو. بارك الله فيها batterie. فيكم. ارسل لي ال numéro تاعك في ال privé وغدوه ان شاء الله نجيبها لك حتى لتمصر. أبيك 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 أبيك. الله يحفظك، تستاهل تستاهل، والله لا تستاهل. حبيبتي هذيك، والله والله عام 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 نسلف عام عام عام. وانا هادي دوك نفهمك، مادام راك هنايا وكاع جماعة راهم هنايا. هادي خطره كنت في guest، والله العلي الكريم عبد الاله، كنت في guest مع واحد الناس مع العائله، ربي يبارك فيهم ان شاء الله، وضربوا عندي score بالك كاع كانوا حاضرين فيها. هذه ضرب عندي المحارب وضرب عندي بريداتور زعيم تاعنا، ربي يبارك فيه ان شاء الله. ضربوا عندي، طاحت دراهم، طاحت واحد ال 15 مليون هكا. الصباح رحت خرجتها، راك معايا؟ صباح رحت خرجتها وشريت بها هاد ال chaise roulante قبل رمضان وقعدت محطوطه. قعدت نقول يجي النهار اللي يديها انسان يحتاجها، وانسان كما قال لك اللي يستاهلها وتفوت فيه كما نقولوا ويفرح بها. الحمد لله ربي كان كاتب لها لك. يعني هذه قلت لك ضربوا عندي جماعة نهار ضربوا عندي محارب صحراء، ضرب عندي 3 سبوعه، وبريداتور ثاني ضرب عندي score. خرجتهم وشريت بهم هاد ال chaise roulante ونويت باش نديرها صدقه علينا وعليهم. ان شاء الله ربي يكون تقبل، وان شاء الله انت ثاني يكونوا فرحناك.